غير الناس اللي كيدخلوا بالتعاليق، ما تدخلوش بشي حاجة اللي هي سلبيه، انت ما عارف والو. انا الا السلام عليكم، معكم رشيد الملقب بالملكي اللي كيتواجد في مدينة ميدلت. اول حاجة كنشكروا الجريدة ديال اخبارنا وفلاش 24 على هذا الحضور ديالهم وهذا الاهتمام اللي عطاو لهذا الموضوع بزاف، وكنشكرهم. غير هو كتوضيح للراي العام بالنسبة للمشكل اللي كان عندي مع ديك السيدة ديال الكراء، كاينين بعض الناس بالنسبة للتعاليق تعديتي عليها، زيت واحد المطرقه، زيتي، لا بالعكس، هذيك السيدة كتوضح، حنا غادي نوضحوا شي امور اللي هما زوينين بزاف. هذيك السيدة سدات ال coffret ديال الضو، وحنا عندنا ما يثبت، حنا ماشي كنهضروا عن فراغ، عندنا حنا ما يثبت، عندنا ما يثبت، ماشي عندنا ما يثبت، ها ما يثبت. هاد السيدة هادي شوفوا التصرف اللي درت، سدات ال bouton، وانا الطريقة اللي درت ماشي درتها عشوائيا، انا تشاورت مع المحامي ديالي اللي كنشكرو من هذا المنبر هذا، الاستاذ محسن والاستاذ عكور، وتشاورت مع المفوض القضائي، قال كتاخذ واحد جوج ديال الناس وغادي تمشي وغادي دير فيديو كشهود باش غتوثق داكشي. انا في الوقت فاش مشيت ماشي بحسن النية باش غادي نحيد داك ال bouton من تما وغادي نخلي لها الضو. الا رديتو البال الفيديو راه كنحلف لها بالله داك الفيديو انا غادي غير نحيد ال bouton باش ما نضيعش. وكيل جلاله الملك بمدينة ميدلت يتدخل في اقرب وقت. غدا عندي مع هاد السيدة، غدا عندي مع التقديم. علاش؟ كلش عندي الدار مبلوكي، الكراج، ربما هو يدير معاينة، يتواصل مع رجال الشرطة وغادي يمشي يشوف بعينه، راه ما كنكذب حتى شي حاجة، وعندي ما يثبت في المكان. راه واخا بنادم يكون عنده الفلوس راه الدائرة ما يبغي الا ربي لا عبدو. انتم شفتوا الطريقة باش تعاملت معايا، وداك الانسان كما قلت لكم البارح كنصرف 5 شهور ديال الكرا، وهي اللي كرات عندي، راه ماشي راجلها باش نكونوا منطقيين. تواصلت معايا في الفيسبوك لقاش كنت داير ديك l'annonce ديال الكرا، وتواصلت معايا وجات لعندي حتى للدار وتفاهمنا انا وياها، وعطيتها الساروت وعطيتها السطال وعطيتها باش سيقات. من بعد في العشية فاش جا راجلها جابوا لي الفلوس. ومن بعد انا كندير التجارة ديال هادشي ديال الاسد المنزلي، راجلها عنده واحد الهوندا، طلعنا انا وياه حتى المكناس. نعاود لكم انا القصة بها كاملة باش بنادم ما يبقاش يدخل في شي تعليق اللي هو ما عارفهمش. بنادم غادي يدخل بشي تعليق يقدر يدخل بواحد الطريقة اللي هي زوينة ويدخل ربما بخيط بيض، مش تدخل انت بواحد التعليق ما عارف والو، راه كيقول لك ما حس بالمزود غير اللي مضروب به. ربما انا ديك الدار اللي عندي اللي كري لهاد السيدة هادي ربما انا كنصرف منها، ربما كندير، ربما راه محتاج ومحتاج. المهم راجل عنده هوندا كريتو، طلعنا حتى المكناس، جينا انا وياه نازلين ال barrage ديال والغ، تما شدونا انا وياه ال gendarmes، داروا لنا بوينتاونا على la carte ديالك، راه la carte خدمتهم هذيك، كل واحد الله يعاونو، لقاو والو recherche، اعتقلوا في ذاك اللحظة. شنو قالوا لي؟ قالوا لي بالنسبة للهوندا راه غادي ندخلوها للمحجز البلدي دوك المدة له، راه كاين السلعة ديالي، قال لك واش انت غادي تتكلف. اللي بغيت انا نوضح واحد النقطة هي اللي مهمة بزاف، ديك الهوندا انا راه شادها قانونيا، لقاش هي دخلات بشي تعليق انا غادي نعطيهم الجرائد ديال فلاش 24 واخبارنا كنشكرهم بزاف. غادي نوثقوا لهم كلش داكشي ب les vidéos، لقاش الطوموبيل انا اللي شاد راجلها قال لك غادي تتكلف بها انت حتى نخرج انا من الحبس، لقاش دخلت هي باش تعليق الطوموبيله بانه قال راجلها قال لي باش انا غادي نديها لها باش تعطيها شي واحد يخدم بها، داكشي راه ما كاينش. انا ربما الا كيشوفوا هو راه غادي يشوفوه الدرك ديال اتزر هذا الفيديو هذا راه غادي يعرفوني انا، راه سامي انا محضر عندهم بان ديك الطوموبيله اللي جبت انا وجايب بها السلعة راه ما يمكن لي نعطيها لشي واحد حتى نعطيها حتى للسيد اللي معتقل في هذا اللي محكوم بسنة ديال الحبس، باش غادي نعطينا الطوموبيله المرسوله لشي واحد اخر ما عنديش حق، لحقاش داك الشيء موثق قانوني. هي دخلات وعندي ما يثبت، عندي ما يثبت. قالت واحد السيدة البارح وعندي ال screen انا غادي نصيفط لكم باش كلشي. شوف الحاجة اللي زوينة فيها انا ما كنكذبش وعندي داك الشيء موثق، ما عندي ما يثبت. انا اي حاجة تلفت بها وكنتحمل المسؤولية قدام القانون. قالت لهم ودي هذا السيد هذا انا دار معايا التعامل، علاش ما بغيتش نفسد معاه؟ donc الا عندها ما يثبت، انا مازال كنعاود الحمد لله عندنا القضاء في ميدلت وكنشكروا رجال الشرطة، كنشكروا وكيل جلاله الملك، النواب ديالو. درت شكايات تعاملوا معايا الصراحة باش نقول لك مشكورين من هذا المنبر هذا، كنشكرهم بزاف التعامل ديال ولاد الناس وكنشكرهم. هي البارح صيفطت واحد السيدة screen قالت لك شنو عندي ما يثبت غادي نعطيه للصحافة. قالت لهم راه طلبني باش نفسد معاه ما بغيتش دار معايا التصرف. الا كان عندك دليل ولو غير قد هكا الحمد لله راه السلطة كاينه، داكشي راه ما كاينش وماشي من عادتي، على قلتهم العائلات راه ما اكثرهم موجودين. ولان انا ماشي من ذاك النوع، انا كنخدم على راسي بالحلال وكنخدم على الوالدة. اللي هو معروف الحمد لله في ميدات. هذا ما كان. المهم هاد السيد انا راه ما طراميس عليها، ما ضربتها، ما غوت، ما اي واحد يضرب راسو في بلاصتي، اي واحد. ديك الدار انا كاريه، السيدة ما مخلصانيش 5 شهور ديال الكرا، من حقي. راه اي واحد غادي يدير داك الشيء اللي ربما ما يدارش، وانا ما درت حتى شي حاجه، ما سبيتها، ما خص الا عندها شي حاجة بس سبيتها ولا خسرت الهضرة ولا ما يتبس. انا كنهضر، الا عندها شي حاجة ولا خسرت مع الهضره، انا تحط لي دوك les preuves. وكما قالت السيده، قالت لها ودي راه طلبني باش نفسد معاه وما بغيتوش داكشي باش دار لي، عطينا خصي الدليل وانا غادي نسبع قانونيا. وبالنسبة للكرا، 5 شهور ما خلصتنيش، والدار ديالي فيها التخريب، وغادي نعطيكم ما يثبت. بلوكات لي الكراج ديالي ديال التجاره، مبلوكي ليومنا هذا. التجارة انا ديالتي واقفه، كدير الكولا وكدير التراب، وعندي ما يثبت، عندي مفوض قضائي اللي خرجتو حتى عند داكشي. غير الناس اللي كيدخلوا بالتعاليق، ما تدخلوش بشي حاجة اللي هي سلبيه، انت ما عارف والو. انا الا درت هاد، ربما الا خرجت بهذه الطريقة وهضرت بهذه الطريقه، انا راه رزقي هذاك، انا راه رزقي هذاك، وباني ضربت فيه بتماره وشحال من حاجه. ما تدخلش بواحد التعليق اللي هما دون المستوى، تبقى انت داير، انت فاعل. دخل بخيط بيض، ولا جابتك النفس على هذه الانسانة هذه وكنتي كما كيقولوا راجل في المستوى، دخل خلص عليها، دخل خلص على هذه الانسانه. واجهنا واجهني، وانا راه ولد الناس. انا اي واحد بغى يدخل بخيط بيض راه ما عنديش مشكل. هي الطريقة باش تعاملت معايا في الاول، كون هضرت معايا بواحد الطريقة اللي هي زوينة ومؤدبه، راه ما يمكنليش. انا السيدة راه غادي ربما قالت لك يقطع الضوء، انا من حقي غادي نقطع الضوء قانونيا، نقطع الضوء. علاش؟ عندي ما يثبت. هي فاش كتسافر دابا لسلا كتخلي الضوء وكتخلي الماء مشعول في الدار ديالي. عندي انا ما يثبت بان هاد السيدة كتمشي وكتخلي الضوء شاعل وما كتخلصش. انا من حقي غادي نقطع، من حقي حتى نحيد المكانه. وهي الا كانت مضروره من هذه الناحية غتمشي للمحكمة الابتدائية بميدات وغادي ترفع دعوه، رفع الدار، تقول لهم ودي السيد قطع عليا الضوء. هذا هو القانون، الحمد لله راه عندنا في البلاد. كما قلت لكم، السيدة بلوكات الكراج، هرست المكانات ديال الضوء. عندي ما يثبت، كلشي ب les preuves، كلشي ب les vidéos. الدار ديالي عندي الشهود بانها بلوكات لي الباب، عندي الكاميرا شاده مباشره. حنا ما كنهضروش عن الفراغ، كنهضروا حنا بالدليل القاطع. تقريبا واحد 2 jours بلوكات لي عاوتاني الكراج، القفل الفوقاني، عندي ما يثبت. طلعت عاوتاني للدروج باش تشوفوا الجرأة ديال هاد السيدة هادي، طلعت للدروج الفوق وبلوكات لي القفل ديال الدار ديالي التحتاني. انا خليه راه عارفه غادي تبقى دير الكولا، ولاني طلعت للدروج الفوق وعندي ما يثبت بان هي اللي طلعت. حنا ما كنهضروش عن فراغ. هاد السيدة هادي راه تعدت الحدود ديالها بزاف. وواحد في بلاصتي انا راه ربما غادي يدير مشكل كبير، ولاني لا ما نقدرش، انا متبع المسطره القانونيه. من هذا المنبر هذا كنوجد الرسالة لوكيل جلاله الملك يتدخل في اقرب وقت، لحقاش المشكل راه لا حول ولا قوة الا بالله. سعادة الوكيل، احتراماتي لك، جيت عديد ديال المرات، ماشي مرة ماشي جوج، جيت لعندك، ولا شفتيني هكا راه كتعرفني. راه قلت له واحد النهار جيت كتغوت على كتشكون اللي كيغوت؟ انا قلت ودي انا اللي كنغوت. علاش؟ تضريت بزاف. ملك بمدينة ميدلت يتدخل في اقرب وقت. غدا عندي مع هاد السيده، غدا عندي مع التقديم. علاش؟ كلش عندي، الدار مبلوكيه، الكراج. ربما هو يدير معاينه، يتواصل مع رجال الشرطة وغادي يمشي يشوف بعينه، راه ما كنكذب حتى شي حاجه، وعندي ما يثبت. هذا هو الحاجة علاش كناكد، انا عندي ما يثبت بان هاد السيدة هي اللي كتقاد هاد الامور كاملين، بالكاميرات، بالتسجيل، وعندي الشهود. وشكرا بزاف.